Bonjour، صباحو، شلونكم يا حلوين؟ شو اخباركم؟ اليوم قاعدين بنفطر، قاعدين من الصبح صراحة، الصبح مالتنا يعني بال10، ووراها هذا نروح نشمس. واليوم تقريبا اخر يوم اعتقد، باكر مسافرين، باكر ولا عقبه والله ما ادري، بس ما ادري، خلينا نصحصح اكثر حتى اعطيكم معلومات مضبوطة. واحبكم، مكانكم خالي والله، كلش تونست بهاي السفرة، كلش كلش كلش. يا ريتكم وياي كلكم، يعني اذا اتخيل 10 مليون كلكم وياي بالانستغرام. كلكم على راسي اكيد عمري. صباحو. صباحو حبيبي. Bonjour ك يا حلو، bonjour ك يا حلو. لا تعال، مش هيك، هيك عكس الضوء. ها؟ شو بك؟ تعال هيك. جنب بيتك. الشمس من اي شيء انتم ببالكم مثلا راح تتضرر البشره. انا استخدمه مو بس الوجه، استخدمه حتى ايدي زين ورقبتي، ويجنن كلش حلو. وش اسمه الواقي انت ما خاله، و tint بسيط وتطلعين لوز ودوز. احبكم يا قمر.